اللحسه وما ادراك ما اللحسه يا اختي. والله قسما بالله اختي، الله يحفظنا كاملين الى هاد الظاهرة ديال اللحسانه ولات كتخلعني، ولاو الناس ديال السوشيال ميديا كيشجعوا عليها بزاف اللحسه وداكشي ديال العملية تكميم المعدة وكذا. والله الا تبقى حاير في هادشي اللي ولا في السوشيال ميديا، الاشهارات اللحسه. واش كاين شي واحد كيسمن باللحسه؟ واش راه السمونيه خطر بنادم، السمونيه خطر. راه ديك السمنة راه كتجيب لك شلا امراض، شلا امراض، ها ارتفاع ضغط الدم، ها الكوليسترول، ها السكر، ها شحال من حاجة. وداك الشيء عامر عسل، واخا تكون عسل ديال النحل وما نعرف باش معمره، راه l'excès الحاجة اللي كتكثر بها بحال دوك القوقاو، ال pistache، اللوز، العسل، كاع داك الشيء الا كثرت به راه ماشي مزيان لك لصحتك. راه تاكل غير شوية hypercalorique، راه تعرف ولا c'est pas du tout bon pour la santé. انا وحده سمنت، ولكن ما سمنتش عن طريق اللحسه، دارها ليا ال traitement ديالي، وكنحاول دابا نقص حيت غادي نوصل لواحد le stade اللي غادي نضر فيه صحتي. دابا غير جسمي اللي راه مضرور شويه، ولكن après من نضر صحتي مشيت فيها. اللحسه ماشي طريقه صحية، وهذا الشيء اللي ولا كلشي كيدير لها الاشهار، راه قسما بالله لا اله الا الله وصافي. الله يحفظ الناس من هاد الكارثة اللي رانا واقعين فيها. ها la sleeve من جهه، ها اللحسه من جهه. la sleeve راه كيديرها غير شكون وشكون، غير اللي ما يقدرش ينقص الوزن ديالو بال sport، غير اللي يجمع شوية ديال الفلوس ولا عيطوا يدير الاشهار لشي clinique ولا كيمشي يقطع من المعدة ديالو، وما كيعرفش بالله هذاك الشيء عنده اضرار. راه كيطيح لك الشعر من بعد، راه تقدري تمرضي من بزاف ديال الحوايج. راه لا اله الا الله وصافي. راه كيديروها غير هذوك اللي vraiment vraiment سمان لواحد الدرجة كبيره. الشيء اذا زاد عن حده انقلب الى ضده. هادشي اللي ولا كيبان، ولات اي وحده غليظة غير شي شوية كتمشي دير لك la sleeve باش في الساعة تضعف، باش ما تضربش ال sport على قلبها وتضعف. والله الا اختي الا جبتي لي هذا الموضوع ديال اللحسه كيضرني خاطري عليها بزاف. كنشوف دابا كلشي ولا كيدير لها الاشهار، والمشكلة لا اله الا دير ال sport اختي، ديري la musculation، كولي البروتين et tout، سماني بطريقة صحيه. راه ال sport تقدروا تسمنوا به بطريقة صحيه، كتربي les muscles، كتربي العضلات ماشي الشحمه. هذيك السمنة راه السمنة غالطه يا اختي. يا واش غادي نقول لك، والله الا هذا الموضوع انا كيضرني في خاطري. كنشوف بنات تبارك الله زوينات وكذا، كتبقى تضرب لك اللحسه باش دير الاشهار. كاين اللي ما كتاكلهاش كاع كدير بها الاشهار وكترميها، كيغلطوا الناس وكيغلطوا البنات. كاين دابا البنات كلشي ولا عنده السوشيال ميديا، surtout المراهقات، surtout حنا عندنا في المجتمع ديالنا الغلظ هو اللي زين. كيشوفوا وحده ضعيفة كيعيبوها، ماشي بحال هنا كيشوفوا وحده ضعيفة ورقيقه وكذا كيقول لها واو كي كديري باش تضعفي، واو الجسم ديالك زوين، واو كذا وكذا. انا هكا كانوا يديروا. انا كنت ضعيفة قبل، الناس اللي كتعرفني شخصيا انا طويلة وضعيفه. du coup ملي كنت كنقرا مثلا، كانت عندي ديك 16 17، كاع البنات اللي كانوا معايا في la classe: كي كديري، عندك taille mannequin، واو واو واو. هنايا ما كيخليوكش تكرهي هذيك الضعف ديالك، عكس حنايا المجتمع ديالنا كيبغي الغلط. كيقول لك، كيشوفوا شي وحده ضعيفة كيقول مالكي دايرة هكا، واش ما كتاكليش، واش كذا. ننصحك شوفي ديري هاد الوصفة غادي تسمعني دقه بطلة وكذا. المهم واش غادي نقول لكم، كنتمنى ربي يحفظنا ويحفظ surtout المراهقات، هذوك اللي الحاجة اللي كيسمعوها. راه كنا حتى حنا مراهقات، الحاجة اللي كنا كنسمعوها كنمشيو نديروها. كنتمنى هاد الظاهرة تنقص واخا غير شي شويه، حقاش كثروا كثروا. والله الا واش غادي نقول لكم، كيبقاو فيا قسما بالله، كيعرفوش بالله هذاك الشيء عنده اضرار مطولة après. المهم هادشي اللي بغيت نقول وصافي، كلا طولت.